السلام عليكم، مرحبا بكم سور مينا كويزين استيسي ديكو. ان شاء الله تكونوا كامل بخير اون بون سونتي. اليوم ما جبت لكم شي غوسيت، جيت جوست باش نهضر معاكم شويه بور باسي ان ميساج ا سيغتان بيرسون دي جون مالاد، ربي يهديهم يبعدهم عليا وعليكم. دونك فوالا هذه سي اون تارت دانيفرسير كو جي فيت بور ما مير. سي اون تارت تري تري سامبل، نحكي لكم شويه عليها ومن بعد ندوز واش قلت لكم. دونك هنا وجدت اون جينواز، جي دوبلي لي ميزور. هادوما لي ميزور تاع لو بسكوي رولي اللي عطيته لكم في لا بروميير فيديو تاعي، تصيبوها سور يوتيوب ونحط لكم لو لين. هنا عندي ان سيرو وجدته كاس سكر مع زوج كيسان تاع ما ولا لا موتيي. هنا درت دي غلاصون تاع جو دورانج ودي غلاصون تاع جو سيترون. لا فريز نقطعها بتي مورسو، زدت لها اون كويير تاع سكر رو باش تطلق لي شويه السيرو تاعها. وهنا استعملت 3 كوش تاع لو بسكوي. دونك زوج خرجوا لي نورمال، ولا تروازيام كوش اللي درتها في الوسط درتها افيك لي شوت برك. طلعت لا كريم شونتيي، ديروا لا بودر دو شونتيي بلوس كو لو ليكيد بلوس كو الحليب ولا الماء. انا نطلعها بالحليب اون توت سانسيريتي. دونك ندير لا كوش الاولانيه تاع البسكوي نشمخها بالسيرو، نحط لا كوش تاع لا فريز هذيك ونزيد شويه كريم. هنا راني زدت لا دوزيام كوش تاع لو بسكوي نشمخها تانيت بلو سيرو، ونزيد من الفوق دي ترونش دو بانان. لا بانان هاديه درت لها دو غلاصون ولا 3 كيما حبيتو، ولا نص حبه تاع قارص. دونك هنا جافي با دو سيترون فري، كنت مخبيه في التحضيرات تاع الموسميه. دونك ما حطيت لكمش لا فيديو، دوماج. من بعد نسي نحط لكم كلش على ضربه. دونك فوالا حطيت دي غلاصون في لا بانان هذيك باش ما تكحليش وتقعد هكذاك بيضه لا كولور تاعها لا بنان. دونك لا فوالا لا بنان. دونك فوالا هكذا تقدروا تخلطوا لي فروي ولا ديروا ان سول فروي. دونك سي كوم فو فولي. هنا جي سيباري لي فروي، درت لا فريز اي لا بنان يبانوا لي كوش، اون كوش بيضه و اون كوش روج بلا فريز. دونك فوالا نزيدو اون كوش تاع لا كريم الفوق. هنا جاتني جوست وسوا مع السيرسو هذا، كواك ليبيسور تاعو مليحه يعني واحد 12 سنتيمتر جو كرو. كي نليسي بيان هاد لا كريم نطلعو شويه لو سيرسو باش نقدر نحط لا ديرنيير كوش تاع لو بسكوي، نمبي بها بلو سيرو ونديكوري. دونك لا ديكوراسيون هنايا على حساب واش عندكم، دي فروي دو سيزون واش عندكم ديرو، ولا تقدروا ديروا دو شوكولا ولا واش حبيتو. مي فو كو سي ان غاتو اللي فيه الداخل دي فروي فو ميو من الفوق ديروا دي فروي. دونك فوالا كملوا لا فيديو. دوكا ندوزو نعاودو نولو لو سوجي اللي بديناه من قبل. J'ai reçu des commentaires, enfin des échos تاع الناس vraiment elles m'ont choqué. C'est pas ما فهمتش علاش. Il y a des gens si malades. Bon, oui là, vous n'êtes pas intéressé par mes vidéos, ما تشوفوش. J'oblige personne à s'abonner ni à regarder mes vidéos. Non plus ما تجوش تحسبولي. ربي يعافينا ويسترنا منكم فريمون. هاد العباد زوال النعمه. دونك يلحق الاريفي او بوين تشوفوا اون فيديو وتحسبوا المولات لا فيديو شحال يستقام لها لو روبا. جو بونس لا سي لو توب، قمه الحقد والحسد. ما فهمتش، جو كومبرون با. اسكو اكم تجيبوا لي القفه، اكو تقضوا لي باش تجوا تحاسبوني واش راني نصرف واش ماني ما نصرفش، اسكو نتصدق ولا ما نتصدقش. جو بونس كو سا نو ريغارد بيرسون. هذه بيني وبين مولايا. ويلا نتصدق جو بونس كو ما نجيش نبوبلييها سور يوتيوب نقول لكم راني تصدقت. هذه جو بونس ماشي صدقه، هذه سي دو شوين اوف. هذا ما كان. دونك ما فهمتش والغير. En réalité, c'est pas la première fois que j'entends ces propos-là. هادو هما السبه اللي حبسوني من فيسبوك. Sur certains groupes, il y a en 2015,
حبست على جال هاد لي بروبو. جو كاش با كنت حنحبس ميم في اليوتيوب. ومن بعد جو مسوي ديت على جال دي جون مالات كيما هادوما، دي جون حسادين. جو بريف لي جون اللي يستفادوا من لي فيديو تاعي، اللي يحبوني، même si c'est une minorité, mais انا هاد لا مينوريتي هادي تكفيني. باسكو فيت l'objectif تاعي من اليوتيوب c'est pas de l'argent. Si vous avez remarqué, alhamdoulilah, je manque de rien du tout. ربي يخلي لي راجلي ويطول في عمره ويعطي له الصحة والعافية يا رب ويخلي لي وليداتي. Donc je manque de rien du tout. alhamdoulilah, alhamdoulilah, alhamdoulilah. Je manque de rien. اليوتيوب هذا درتو صدقة جارية عليا على مي بارون وعلى mon mari qui m'aide et qui me soutient beaucoup. Autre chose, alhamdoulilah. Donc علاش ما فهمتش الحسد هذايا او الحقد هذا؟ جو كومبران با علاش اللي عنده تحسدوه تحسبولو، واللي ما عندوش تقولوا علاش هو يطلب في اليوتيوب، ولا غير جو كومبران با علاش اكو ديروا هكذا. بون ريفنون لوبجيكتيف تاع لاشين اللي هو نعلمكم و جو دون دي زيدي. دونك هنا هاوليك لو غاتو بعد ما ديكوريتو بلي فروي اللي كانوا ديسپونيبل. هنا درت تاني سور فيسبوك دي فيرين فاسون تيراميسو. دونك هنا حكمت دي بودوار شمرتهم في القهوه، ولا كريم سي لا كريم شونتيي، واللي ما عندوش لا بودر دو شونتيي يطلع لا كريم فريش. بوكو دو جون كي فيف à l'étranger me demandent ما عندهمش لا بودر دو شونتيي. دونك طلعوا لا كريم فريش تكون 35% دو ماتيير غراس، 35% مواد دهنيه. طلعوها بالباتور، تزيدوا لها على حسب لو غو تاعكم بور 100 غرام دو كريم، ديروا مغرف تاع سكر غلاس. وهنا زدت اون كويير ونص تاع نيسكافيه. تقدروا ديروا اروم كراميل ولا حبيتو، انا ما درتش لاروم، جو بريفير سون اروم. لو كافي يكفي. دونك حطيت هذيك لا كريم، زدت ترونش دو بانان مع لا غاناشو شوكولا اللي درت بها لو غلاساج تاع لو غاتو اللي شفتوه سور فيسبوك سور انستغرام. راح نحط لكم لا ريسيت تاعو ان شاء الله. دونك سي اون غاناش اوردينير شوكولا نوار مع كريم فريش. زدت لها مكسرات ملحيين. دونك بور فير ان غلاساج غورمون حيطولو، سي ان غلاساج غورمون. دونك فوالا قعدت لي اون بتيت كونتيتي، خبيتها في بلا راني استعملتها دو جور ابري في هاد لي فيرين هادوما اللي جاو فريمون تري تري بون. ودرت ثاني دي فيرين à la fraise avec comme on était nombreux et que كل واحد له goût تاعو. دونك تاع لا فريز بور سيل دو لا فريز جي يوتيليزي لي شوت اللي قادوا لي من لو بسكوي من لو غاتو الاولاني اللي شفتوه سور هاد لا فيديو. لي شوت هادوك حطيتهم من التحت. لا شونتيي اللي طلعتها نص زدت له مغرف ونص تاع قهوه سريعه الذوبان ولا نيسكافيه، والنص الاخر زدت له ان بو تاع ياغورت فريز. دونك حطيت قطعت لا فريز اون بوتي دي، زدت لها ان جو سيترون نص تاع جو سيترون وزوج مغارف تاع السكر، وخليتها طلق ان سيرو فريمون هايل. ما تسحقوش تنبيبيو لو بسكوي هذاك يتشمخ واش راح تطلق لا فريز تاعكم. دونك زدت لا فريز، زدت لا كريم من الفوق وديكوريت افيك اون فريز. وزالي فوار لي فوتو دوكا. كنت عم بتلي كنت نفيلمي فينالمون الكاميرا وومن تاعي ساره وخدتني، ما كانتش تفيلمي. دونك فوالا ما نياس هادي ما كانتش تفيلمي لي. elle était tellement impatiente دوق لي ديسير هادوما كو شايده لو تليفون في الفيد. دونك فوالا هامليك هادوما اللي جايين فيرسيون تيراميسو، وهادوما تاع لا فريز. شوفوا لا كوش تاع لا فريز هذيك اللي اون كوش امبورطونت. faut profiter de la fraise, c'est la saison. ماهيش غاليه. الفي اللي ساكنين في بجايه في كارتي صغير على راسها 200 دينار فريمون هايله. دونك فوالا سيتي لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم ويكون لو ميساج الحق لسيغتان بيرسون هادوما. اسمحوا لي لا طولت عليكم. هامليك دوكا. دونك هاد لي كلوش هادوما اديسير مع هاد لي بتيت كاراف تاع لو جو شريتهم اون فيل. اللي ساكنين في بجايه شريتهم اون فيل. لو بري اي تري انتريسون.
عند ميزون فرحات. Les prix sont très intéressants. عند ميزون فرحات faites un tour. Je lui fais pas de la pub, mais c'est la réalité. Faites un tour. Elles sont vraiment très très belles. شوفوا جاو très très présentables. إن شاء الله يعجبوكم. À la prochaine vidéo. Salam.